اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. احلى اخوات في الدنيا كلها واحلى متابعين، يلا بينا معانا فيديو جامد جدا النهارده. زي ما انتم شايفين هنخبز مع بعض الرقاق العيش البيتي، العيش الفلاحي، العيش اللي هو التبطيط ده تحفه كده، احلى من اي عيش ممكن تجربيه من بره. عايزه اقول لكم والله العظيم طعمه حلو قوي قوي ومقاديره اقتصاديه جدا، ميه وخميره وملح وبس. هابدأ كده زي ما انتم شفتوا. جبت العجان بتاعي، انا هاشتغل في العجان عشان دراعي واجعني يعني وكده، انتم عارفين الرطوبة بقى والسقعة، الناس كلها عضمها واجعها اليومين دول. فانا هاشتغل كده في العجان. جبت كده كيلو من الطحين، انا هاعجن على قد العجان بتاعي يعني. حطيت فيه كده كيلو من الطحين، وهبدأ احط المية عليه وكيس خميرة فورية ومعلقة ملح، نص معلقة ملح صغيرة، او حطي الملح حسب الرغبة يعني. وهاشغّل بقى عليهم العجان كده لمدة 5 دقايق مثلًا. ما عندكيش العجان الموضوع سهل وبسيط جدًا، جدًا. في أي طبق بلاستيك كده، أو اللي هي العجانة الستانلس دي كده، وهتقعدي تعجنيهم بإيدِك، ما بياخدوش أي وقت، وهيعملوا كمية معاكِ وما شاء الله تحفة. حاجة كده خير موجود عندِك في البيت. مش لازم يكون عندِك فرن عشان تشتغلي، فرن الغاز ده مش لازم أبدًا. هنخبزه مع بعض في فرن البوتاجاز وهيطلع زي الفل زي ما أنتم شايفين. هاقول لِك تضبطي النار إزاي. موضوع سهل جدًا وبسيط جدًا ومش بياخد أي وقت مننا. سِبته كده زي ما أنتم شايفين هيتعجن مع بعضه. يالّا بينا بقى كده، لو حد أول مرّة بيشوفني، أنا أختكم أم يوسف. أتمنى تشتركوا عندي في القناة عشان نفسي القناة تكبر إن شاء الله كده، وتحطوا لي لايك أمر منكم، واعملوا شير للفيديو لأصحابكم. كده خلاص كنت عجنت العجينة عشان ما اطولش عليكم، وحطيته في طبق بلاستيك وهاسيبه لمّا يخمر. لازم تسيبيه يخمر حلو أوي، أوي معاكِ. هاغطيه كده بكيس بلاستيك أو بأي قطعة قماش تكون نضيفة يعني عندي، وهاسيبه على جنب كده لمّا يخمر، لإن الدنيا ساقعة فالعجين محتاج بياخد وقت معايا لمّا يختمر يعني. جو ساقعة بقى شهر طوبة ده بيخلّي الصبية كركوبة زي ما مامتي ما بتقول. كده كان ما شاء الله بقى كده يعني سِبته نُص ساعة. جيت هنا بقى بعد نُص ساعة كده كانت العجينة اختمرت معايا وبقت زي القمر كده. هابدأ كده بقى أقطّع العجينة بتاعتي زي ما أنا عايزة. قطّعيها على قد الرغيف، أنتِ عايزة رغيف قد إيه. عايزة رغيف العيش معاكِ كبير قطّعيه كده، رغيف العيش صغير براحتك. عايزة أقول لكم أنا كده كنت باخبز بالليل. كنا جينا من برّه وبعتنا نجيبه، كنا عاملين أكل يعني، جايبين أكل نواشف يعني وكده، عايز عيش. فبعتنا عبد الرحمن يجيب عيش وكده، فلقى العيش جاب لنا كده يعني عيش مسدّخ كده زي ما بيقولوا، عيش كده مكتوم في بعضه وطعمه مسكّر، بيحطّوا عليه سُكّر كتير عشان يختمر ويوفّروا الخميرة معاه. الحاجة بقت غالية وبقوا دلوقتي بيقلّلوا في الصنعة وفي في المواد اللي بيعملوها. بُصّوا مبوّظين الدنيا خالص والله العظيم. أي حاجة تجيبها ما بقتش زي الأول. قطّعت كده كمية العيش بتاعتي، أنا عايزة الرغيف بالحجم ده كده، أنتِ عايزاه أكبر أقل، براحتك زي ما أنتِ عايزة هتشكّلي العيش. لازم بقى تغطّي العيش حلو كده وتسيبيه يرتاح. جِبت كده يعني حاجات من عندي، قماش من عندي يعني كده، أو عباية كانت مش باستخدمه ولا حاجة، شايلاها للعجين، نضيفة كده وزي الفل والعجين بس. فباغطّي بيها العجين كده عشان يتدفّى معايا، عشان يدّيني إن شاء الله نتيجة حلوة كده. سِبته 10 دقايق، وجيت جاية هنا كده شغّلت فرن البوتاجاز ده، وهاقعد بقى أبطّط العجين ده معاكم كده. سهل جدًا وسريع وتحسّي إن أنتِ بتعملي حاجة حلوة كده، يعني أنا سعيدة وأنا باعملها بصراحة. لمّا بابقى عاملة العيش ده في البيت بابقى مبسوطة جدًا. كان عندي هنا الفرن الغاز بتاعي بس كنت حاطاه في البلكونة، بهدل لي أوضة النوم. عندي البلكونة الصغيرة التانية اللي ورا، اللهم صل على النبي، يعني مش كبيرة أوي، فالفرن كان فيها، وعشان أخبز أقعد في باب البلكونة كده، فكانت الأوضة بتتبهدل وديته البيت التاني. فبقيت لمّا أحب أخبز كده يا على عين البوتاجاز من فوق يا في الفرن كده. عملت بقى رغيف زي ما أنتم شُفتوا كده، وشقيت الرغيف نُصّين، ومشغّلة الفرن على درجة حرارة عالية، ومشغّلة كمان الشواية. قبل ما أشغّل الشواية سايبة الفرن كده زي أكتر، يعني زي 12 دقيقة كده مثلًا، الفرن عالي كده عشان الصاجة تسخن معايا، عشان العيش ده بيحب يعني كده النار شوية، عشان يبقى مستوي معاكِ كده ويقِب ويبقى حلو. كنت ما شاء الله زي ما أنتم شايفين كده ملاحقة، أحط في الفرن كده وأقفل وشغّالة. أنا أحب العجين وأحب أخبز وأحب أقعد أخبز لوحدي، ما أحبش حد يقعد يخبز معايا. أنا كده حتى لمّا كنت في البيت التاني
كنت أقعد كده أخبز لوحدي مع نفسي كده. عندنا الستات في الشارع كنت قاعدة في الأرياف الأول يعني، ففي اللي هو الفرن الطينة ده كنا بنخبزه قدامه، كنت باعرف أقعد قدامه واتعلمت. يعني أنا مش بنت فلاحين، بس اتعلمت، اللي عايز يتعلم حاجة بيتعلمها واللي عايز يعيش ويمشي بيته بيعيش ويمشي بيته عشان خاطر جوزه وولاده وكده يعني. فما كنتش حابة حد إنه يعيب عليَّ ويقول لا دي ما بتعرفش تخبز، دي ما بتعرفش مش عارف إيه، دي جاية بقى من البندر وعاملة نفسها مش عارف إيه، فاهمين أنتم الكلام ده؟ فما كنتش حابة أبدًا حد يتكلم عليَّ ويقول كده، فعلمت نفسي بنفسي الحمد لله والشكر لله. كانوا يقعدوا قدام الفرن الطينة ده يقعدوا بالدور بقى، جماعة الأرياف عارفين الموضوع ده، كل واحدة قاعدة بعجينة تساعد التانية لمّا ييجي دورها، فالموضوع ده كان بياخد مني وقت ومجهود إن أنا أقعد أخبز مع دي ومع دي ومع دي. فبقيت مع نفسي كده في الفرن أعجن وأخبز هُم قاعدين لسه شغالين قدّام الفرن وبهدلة بقى وبياخد وقت عشان تقعدي تساعدي دي ودي ودي لمّا ييجي دورِك. هو نظام الفرن الطينة كده أو الفرن اللي هو الفلاحي ده عارفينه؟ ديّة كده كانت اتزفلطت وقعت بس هاحطها تاني هتطلع زي الفل زي ما أنتم شايفين. بُصّوا العيش جميل جدًا ما شاء الله عليه وطري كده وحلو أوي، أوي. عايزة أقول لكم والله العظيم الموضوع ما خدش في إيدي نُص ساعة أصلًا، ما شاء الله كان حلو جدًا. كنت حاطة بقى حتة حاطة الجلابية ديّة كده أو القماشة دي أي قماشة موجودة عندي، باطلّع العيش كده واحطه إيه فيها، لو أنتِ عايزة العيش يفضل طري، أنا مطلّعة منه عيش طري وعيش ناشف، لإن ولادي بيحبوه. بنعمله فتة باللبن الصبح، بيبقى جميل والله العظيم. تطلّعي العيش كده بيبقى ناشف مكسروه وتحطي تغلي اللبن وتحطي عليه سكر وتحطيه عليه، بيبقى جميل جدًا والولاد بيحبوه، جميل جدًا ومستوي فوق وتحت ولا فرن ولا أي حاجة. وتقدري تعملي اللي أنا عملته دوّة كده برضه على عين البوتاجاز من فوق، تجيبي صينية كبيرة كده وتكفيها وخلّي النار متوسطة، وبطّطي العجينة وشيليها على إيدِك وحطيها، ما تقسميش العجينة 2 كده إلا على الصينية اللي أنتِ بتسوي عليها، بعد ما تحطي الرغيف كده وهو مدوّر تيجي قاسماه نُصّين، أنا باعمل كده هاصوّره معاكم إن شاء الله في فيديو تاني. خلّصت بقى الكمية زي ما أنتم شايفين، قُمت بقى بُصّوا الحمد لله والشكر لله، شوية عيش كده زي القمر، في الطري وفي الناشف، ومليت بيتي بالخير بكيلو دقيق، قومي يالّا يا قمر هاتي وتشجّعي وجرّبي تعملي زي أختِك أم يوسف ما عملت كده، بجد بيبقى طعمه حلو مختلف عن العيش اللي برّه. عيش الأفران اللي بنجيبوه من برّه اللي هو بتاع الاشتراكات فيه رملة، وما بقاش حلو والعيش أسمر كده ومش حلو خالص، نبعت نجيب عيش من اللي هو الفرن الآلي العيش طعمه مسكّر خالص. خلّصته بقى أبدأ أرصه كده، رصيه في أي حاجة، في كيس، على صينية. أنا جِبت الصينية كده وجِبت عُرْض العجين ده بيقولوا عليه كده، أو حتّة القماشة دي اللي عاملاه للعجين، وهابدأ أرصه كده وهاغطّيه وآخده أشيله معايا على السُفرة بقى، اللي عايز بياخد منه. ولمّا يخلص إن شاء الله باعمل شوية رقاق تانيين، شوية عيش، إن شاء الله هنعمل مع بعض الرقاق الطري. باي، باي.